بقول لها تصوري حالي من بعدك وكيف حالك بيكون بعدي. فيا وعدك ويا وعدي ويا حلمي الجميل اللي كان صبح كابوس في نص الليل خدك أفاس نغاية نصل في كبدي من يتقلب علي جبر الهوى في حسرة نتقلب أنا مجروحنا ما بيجي نغالب الشوق ويغلبنا يا ريت ايت الأمر في يدي نغالب الشوق ويغلبنا يا ريت الأمر في يدي غريق بالشاب في الأبعاد وانا المدروك شابي ليك في بعدي تضج الصرخة في الأعماق ويبكي الليل عزيز رعدك ويبكي على المدى رعدي فيا وعدك ويا وعدي ويا مأساتي ويا مأساتي كان هلت ليالي الصيف ويا مأساتي كان هلت ليالي الصيف تصوري حالي من بعدك ومن حالك حنصبح كيف إذا طل القمر ضاحك يا غازي الفجر وفريف وعيش رواسي جوا النيل براه الشوق وساكي بذاته في التقديف قمريتا أباع النوم تقوقي تقوقي كايزة وليل إيفو كيف يا حالي حالك كيف كيف يا حالي حالك كيف إذا ما زغرد النوار عليه صفر الشذى العلي وكيف إيه يا إنتي حالك كيف كيف يا قبل حالك كيف أنا الضهبان أنا الغرقان أنا العطشان بشابي عليه طريف القيف وحيرني الوقوف يا ذاتي ما بين النطع والسيف وكيف يا حالي حالك كيف أنا الضهبان أنا الغرقان أنا العطشان بشابي عليه طريف القيف ومصلوف فضلوا على الليل وحيرني الوقوف يا ذاتي ما بين النطع والسيف وكيف يا حالي حالك كيف وانتي انتي هناك مع الشالك وشاني معاك لو يعرف سرك احلامنا يوم شالك ملك فاريك ولا المزروع بيو في الذكرى في بالك وكيف يا حالي حالك كيف ومعها غريبة معها غريبة من زول سرك احلامنا ساقك مني يا امي بعد ما ارتحت نمت حداك بتجمي لقيتك انت في لهب الهجير نبعا يبل الريق بألمي وتمسحي دمعة الايتام شتات ايامي بتلمي بقيت الفرحة في زمن كتير همي بقيت الشوق يولول في مسار دمي بقيت قبلت كل الناس ابويا اخويا ود عمي وبعد من القبر رحلت تصوري فيك لقيت امي فيا وعدك يا وعدك وما غريبة من زول سرق احلامي شاقك مني يا امي بعد ما ارتحت نمت حداك متجمي لقيتك انت في لهب الهجير نبعا يبل الريق بألمي وتمزحي دمعة الايتام شتات ايامي بتلمي بقيت الشوق يا ولول في مسار دمي بقيت الشوق يا ولول في مسار دمي بقيت قبلت كل الناس ابويا اخويا ود عمي وبعد من القبر رحلت تصوري فيك لقيت امي فيا وعدك ويا وعدي ويا فرح عن 3 سنين قبل نلقاه وكنا غراب وكنا غياب وفي جوف الاسى طاشين وما جربنا شوق الغربه في الاعصاب ويا فرح عن 3 سنين قبل نلقاه وكنا غراب وكنا غياب وفي جوف الاسى طاشين وما جربنا شوق الغربه في الاعصاب وما بنعرف زواتنا الفانيه ما منظوره زي مقبوره في سرداب تصوري كيف تكون الحاله في سرداب فيا وعدك ويا وعدي تصور يا أختي ما صدقت لما نهبهب النسام وفي لهب الصحاري الفاير جاريد دعاشة تغرد مني فيس الغاب وما صدقت جوا الروح أشيل السيف يولول في القلب سياب وما صدقت إني بقيت وتر مشدود هاتيد وحدة الأغراب وحسيت في مسار بالروح مدن نبتت وتتفتح تمرحب بي وتفتح لي من اليوم باب شديرات الهواء طالت وفوق الفوق مراوح ساجة جوا سحاب وديك الساعة يا وعدك ويا وعدي بقيت انقز فرح زولا يجيب له وليد بعد ما شاب وكان قايل في فارق الدنيا قبال يدخل الكتاب وحسيت في مسار بالروح مدن نبتت وتتفتح تمرحب بي وتفتح لي مليون باب شديرات الهواء طالت وفوق الفوق مراوح سايقة جوا سحاب وديك الساعة يا وعدك ويا وعدي بقيت انقز فرح زولا يجيب له وليد بعد ما شاب وكان خايف يفرق الدنيا قبال يدخل الكتاب اتاري احساسي كان صادق وانا كضاب اتاري احساسي كان صادق وانا كضاب جنين القدرة مثل الناس بيموتوا حسرة في التراب فيا وعدك ويا وعدي
جباي شغنا جباي شغنا قد فاتت وسوت للرحيل ديدار وفوق الصيد وفوق الصيد تبي جد حافظ المثلين تلف احبابنا واسفاي على الاحباب وحاد النوم يغني الليل وصوته بعي ايدي ولي في الدجا منساب وانا في الغربه حاربي دليل افتش ليني جاي من غاب وتبكي معاي بروب الليل واقول يا ليل يا ليل لو كان المصير في الليل ما راح على القبائل الشوق وما كان